الأحزان معتقة كالخمر، كملابس جدي. أورثني صفصافة إبريق الشاي ودلة قهوته. لم يشرب خمرا بل يقتات الحزن على كتفيه. لم تحملني كفاه ولم أسمع قصته قبل النوم، لكني في الحلم أراه يغامر بي يكتبني. لم يترك لي سطرا كي أكتب. هل تكتب كي أمحو يا جدي؟ تلك طيور تأكل من رأسي نصفه، والباقي ديباجة سلطان. كيف لثوب أن ينزف يا جدي؟ ثوب نازف تأكله النيران. جاع النرجس في أفنية الكوخ، وابيضت عين أبي حزنا. إن لم يقتلني السيف يعذبني صمت الشهداء. إن لم يلسعني البرد يعذبني صوت الفقراء. كيف أفصل من جلد الفقراء قميصا يتهجأ عتمتنا يا جد؟